بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد الآمين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. منذ توغلي في عالم هذا العالم اليوتيوب، راني نشوف هذا تاع اليوتيوب تاعنا. كي نقول تاع اليوتيوب يعني تاعنا، سواء هادو اليوتيوبر هادو المعارضين السياسيين ولا هادو اللي يهضروا بالدين، يعني soi-disant دعاة، ولا حتى الاخرين تاع المواقع هذيك التافهة والاباحيه وغيرها، تاع الشابة فلانه والشاب X والشاب Y. ما لاحظته، مش لاحظت فيهم جميعا دون استثناء، ما تفضل واحد على واحد، قاعدين غير يسبوا في بعضهم بعض ويمنشروا في بعضهم بعض ويكشفوا في بعضهم بعض، يعايروا بعضهم بعض، يسبوا بعضهم بعض، يعني باقبح الانعات، باقبح الاوصاف، حتى يجبدوا يعني حتى الوالدين تاع بعضهم بعض. واحد يسب الوالدة تاع واحد، وواحد يجيب لهم يعني يديروا اعمال غير اخلاقيه، واحد يسب واحد بالزوجه تاعه، بالام تاعه، بالاخت تاعه، بالشخصية تاعه. هادو ما هادو اليوتيوبر تاعنا، هادو الكثرة الكثره، هادو اللي مسميين روحهم معارضين سياسيين. والله c'est catastrophique. معارضين سياسيين، الاباحية والسب والقذف والمستوى المنحط هذا. اذا استثنينا واحد ولا زوج، اغلبيتهم غير السب والشتم ويكشفوا في بعضهم بعض وتخوين بعضهم بعض. ورجال الدين هادو عاوتاني، هادو تاع اليوتيوب عاوتاني غير ينتقدوا بعضهم بعض، وكل واحد يحوس يقول لك انا عندي الحق وانا راني على صواب وانت راك على باطل، ويسبوا بعضهم بعض في اليوتيوب. والاخرين هذوك الفاسقين وتاع هذوك ما نهضروش عليهم، هذوك مرفوع عنهم القلم. هذه الحالة يعني مش عارف هذا المستوى هذا اللي وصلنا، هذا المستوى تاعنا ولا المستوى اللي الناس ما يرجعونا. انا نقول لكم الله يهديكم، الله يهديكم يا يوتيوبر تاع الجزائر، حاشا الناس اللي عندهم مستوى. وللاسف هذو الناس اللي عندهم مستوى وهذو ما عندهم لا مشاهدين لا مشاهدات لا خرطي لا والو. وهذوك الفاسقين والفاسقات والعاهرين والعاهرات وهادو soi-disant معارضين، soi-disant politiciens، قاعدين يسبوا ويشتموا ويكذبوا، هادوك اللي عندهم مشاهدات وعندهم هاد الاشياء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.